وحدة الأشباح. في عز الحرب العالمية التانية والألمان كانوا راعبين أوروبا كلها، أمريكا كانت بتحضر لمفاجأة كبيرة عمرها ما حصلت قبل كده. مش مجرد جيش عادي بيدخل معركة، لأ، دي عملية خداع كبرى بمطاط، ألوان، وأصوات مسجلة تحت اسم الجيش الشبح. كانت وحدة الأشباح دي واحدة من ضمن وحدات الجيش الأمريكي، كانت مكونة من 1100 جندي، بس ما كانوش جنود عاديين، دول كانوا فنانين، رسامين، مهندسين صوت، ومصممين خدع بصرية. مهمتهم إن هم يبنوا جيش وهمي يخدعوا بيه الجيش الألماني، ويخلوه يغير مواقعه المهمة وينتقل بالكامل في الوقت اللي الجيش الحقيقي بيتقدم فيه من مكان تاني خالص. أول حاجة ينفخوا دبابات المطاط زي البلالين بالظبط، ويحطوها على الأرض علشان تبان في صور الطيارات إنها دبابات حقيقية. والحاجة التانية مكبرات صوت بتذيع تسجيلات لدبابات ماشية بجد وجنود بيتكلموا وصوتها بيوصل ل25 كيلومتر. أما النقطة التالتة، راديو وهمي كان بيبعت إشارات مزيفة علشان الألمان يفتكروا إن في معسكر حقيقي بيتحرك. عند نهر الراين الألمان وقعوا في الفخ، سحبوا قواتهم من مواقعهم المهمة واتجهوا للمكان اللي موجودة فيه وحدة الأشباح، وسابوا الطريق مفتوح تماما أمام الجيش الأمريكي الحقيقي اللي ما ضربش ولا طلقة، لكن حول الفن والخداع لسلاح حقيقي ضد الألمان. سنين طويلة مرت، وأمريكا أخيرا كرمت أبطال المعركة دي سنة 2022. تخيل، فنانين كانوا أبطال أغرب معركة، وحدة الأشباح بالجيش الأمريكي. أمر غريب فعلا، ولكنه حدث بالفعل.